أكشن. في فيروس خفي منتشر حوالينا بيسرق من وقتنا بدون ما نحس. نصحى نتصفح موبايلاتنا على أساس بس 5 دقايق وبغمضة عين بيكون يومنا خلص وإحنا ما أنجزنا ولا 1% من اللي كنا ناويين عليه. وهاي مش مبالغة، هاي الحقيقة، وإحنا ضحايا لإشي اسمه فوضى الوقت. ومع إنه دايما كانوا يحكوا لنا بالمدارس الوقت كالسيف إن لم تقطعه قطعك، بس بحياتهم ما حكوا لنا كيف نقطعه. طيب فكنت أشتغل كل يوم من الصبح للمساء، ومع هيك دائما حاسة حالي مش عم بنجز ولا إشي من اللي كنت ناوي عليه، يعني مجرد توتر وقلق على الفاضي. بس اليوم رح نبدأ نغير مع بعض هالواقع، ورح أنوركم بأسرار ناس تنجز أضعافنا رغم إنهم بنفس ظروفنا وعندهم 24 ساعة باليوم زينا زيهم. وعن تجربة الكلام اللي رح تسمعوه هلأ ما بينفع يضل بس فيديو، لازم يصير أسلوب حياة. وإذا ما شفتوني من قبل فأنا نور بلبيسي، وبقناة النور بقدم لكم ملخصات كورسات عالمية بطريقة سهلة وبسيطة. الكورس اللي رح نحكي عنه اليوم اسمه Become a Speed Demons، وأنا حبيت أترجمها بطريقتي، يعني وحوش السرعة، وهالمرة من موقع يودمي، ومدته قصيرة تقريبا 3 ساعات، بس فائدته كتير كبيرة. والتفاصيل الكورس كاملة موجودة تحت بالوصف، ورح نتعلم منه الآتي: الفرق الحقيقي بين تنظيم الوقت والإنتاجية، قوانين ذهبية وتكنيكات ممكن تغير طريقة شغلكم بشكل أحسن وأفضل، كيف تتعاملوا مع مليون قرار يومي، وأهم نقطة كيف تحكوا لا بدون تأنيب ضمير وتطلبوا المساعدة من غيركم بدون خجل. الكورس اللي عم نحكي عنه اليوم معمول للناس اللي بدها تشتغل 24 ساعة باليوم، بالعكس الهدف إنكم تنجزوا أكتر بوقت أقل، وهاي بالضبط معنى الإنتاجية. ففي ناس ممكن تقعد 8 ساعات على مهمة، ولكن المدة الفعلية اللي أنجزوا فيها هي فقط ساعة من أصل 8 ساعات. يعني الإنتاجية مش إنه نشتغل أكتر، الإنتاجية إنه نشتغل بشكل أذكى، يعني إنه نعمل الشغل الصح بالوقت الصح وبأقل توتر ممكن. طيب ليش وقتنا عم بيضيع من الأساس؟ خليني أعطي لكم شوية شغلات بسيطة بس بتاكل من وقتنا بدون ما نحس. فمثلا بتفتحوا تيك توك 5 دقايق وفجأة صاروا 45 دقيقة. بتكونوا قررتوا انكم خلص رح تشتغلوا وتركزوا، توصلكم اشعارات، رسائل، اتصالات، فهي راحت معاكم ساعة. بتضلكم مترددين وتحكوا اشتغل هلا ولا اشتغل كمان شوي ولا بعد ساعة ولا بعد نص ساعة، وهي النص ساعة بتصير ساعتين. بتضيعوا وقت على قرارات صغيرة زي شو ألبس، شو آكل، بأي كافيه رح أقعد. ما بتكونوا عارفين إنه القرارات الكتيرة بتاكل من طاقتنا مش بس من وقتنا. فالكورس بحكي لنا إنه السر مش إنك تشتغل كل يوم من الصبح للمساء، السر إنك تعرف متى تركز ومتى ترتاح ومتى تعرف تحكي لا. فالموضوع مش كسل يا جماعة، الموضوع إنكم ماشيين بخطة واضحة وذكية، وأي شخص ما عنده خطة رح يضل يركض ووقته عم يركض أسرع منه. هلأ إحنا مبدئيا لساتنا بأول الطريق، بس صدقوني إذا فهمتوا القواعد اللي رح نحكيها هلأ فنسبة إنتاجيتكم رح تتضاعف بدون ما تزيدوا ساعة واحدة بس من يومكم. خلينا نبدأ بأول وأهم قاعدة، قاعدتي المفضلة، قاعدة باريتو 20-80. ببساطة هي يعني إنه 80% من النتائج المهمة تيجي من فقط 20% من الجهد اللي بنعمله. طيب خليني أبسط لكم إياها. تخيلوا معي طالبة عندها امتحان فدرست 8 ساعات قبل الامتحان، قرأت كل الكتاب والأسئلة القديمة وملاحظات الدكتور أو المعلم وجابت علامة كاملة مثل ما بدها وزيادة. بالمقابل عندها زميلتها اللي درست بس 3 ساعات، ما قرأت الكتاب كامل ولا تعبت حالها، قرأت وركزت على الأسئلة السابقة وعلى ملاحظات الدكتور، ومع ذلك برضو جابت العلامة الكاملة. فيعني العلامة الكاملة اللي حصلوا عليها الطالبتين ما إجت من كل الدراسة، إجت من الجزء الصغير اللي عن جد كان مهم. وهي هي بالضبط قاعدة 20-80. 80% من النتيجة إجت من 20% من الجهد الصح. فمش لازم نتعب حالنا بكل الاتجاهات، لازم نعرف وين نركز وقتنا وجهدنا. خلينا ناخذ مثال تاني مع بعض. تخيلوا انكم موظفين او اصحاب شغل حر، عندكم 10 زباين، راقبوا مين اللي بيدفع عن جد، مين اللي بيطلب منكم، مين بيرجع لكم دائما. على الاغلب حتلاقوا 2 منهم بس او 3 اللي مسؤولين عن الربح. فالصح انه تخلوا تركيزكم واهتمامكم على هدول الزباين احسن من انكم توزعوا طاقتكم واهتمامكم على الجميع. يعني الفكرة بكل بساطة دوروا على القليل اللي بيعمل فرق كبير، وقللوا من الكتير اللي بياكل وقتكم بدون أي فايدة. وهون بتبلشوا تكونوا السبيد ديمونز عن جد. وهلأ تاني أهم قاعدة، وأنا متأكدة كلكم مريتوا فيها، قانون باركنسون. كل ما أعطيتوا المهمة وقت أكتر فالمهمة بتطول معاكم أكتر. يعني لو حكيتوا مثلا إنه رح أكتب التقرير خلال 2 يوم، غالبا
رح تضلوا تأجلوا المهمة لحد يوم التسليم. بس لو حكيتوا رح أكتب التقرير خلال ساعتين، فجأة بتركزوا بتخلصوه بنفس الجودة بس بوقت أقل. فالسر هون إنكم تحددوا وقت واضح لكل مهمة حتى لو كانت بسيطة. لا تحكوا رح أبدأ الكورس قريبا بدون ما تحددوا وقت واضح لإلها. قولوا مثلا رح أبدأ من الساعة 4 للساعة 6 أحضر الكورس. هيك دماغكم بيفهم الجدية وبيفعل مود التركيز. وآخر قاعدة لليوم وهي مبدأ التجميع أو الباتشنج، وهاي حكينا عنها بفيديو سابق، فيديو تعلم كيف تتعلم. ساعة تردوا فيها على الكل. بهالطريقة بتوفروا وقت وجهد وتركيز، وبتحسوا لأول مرة إنكم عن جد عم تتحكموا بوقتكم صح. طيب بتعرفوا الشعور لما ضلكم واقفين قدام الثلاجة 5 دقايق ومش عارفين شو بدكم تاكلوا، أو بتفتحوا شاهد وبتمر ساعة وانتم بتدوروا على مسلسل أو فيلم بدكم تحضروه ومش عارفين شو بدكم تحضروه؟ ومن أزنخ المواقف اللي كلنا مرينا فيه إنكم لما تكونوا طالعين مع أصحابكم وتصيروا بدكم تقرروا المطعم اللي بدكم تاكلوا فيه وبتضيع ساعة ولسه ما حدا فيكم قرر. هاي المواقف يا جماعة اسمها تعب القرارات. تعب القرار هو لما دماغكم يتعب من كثرة الخيارات فبصير يرفض إنه يقرر. كل ما قررنا قرارات صغيرة طول اليوم مثل شو ناكل، شو نلبس، شو نشتري، وين نطلع، بيصير دماغنا أضعف لما يجي قرر قرارات مهمة فعليا. بنوقع بفخ تاني اسمه شلل التحليل لما نضل نحلل ونحلل لدرجة إنه ما نقرر بالمرة. طيب شو الحل؟ الحل إنه نخفف على حالنا ونبني قواعد مسبقة تريحنا من التفكير. مثل شو؟ بدل ما تقرروا كل يوم شو بدنا ناكل، شو بدنا نفطر، صرت كل يوم أحد أحضر جدول الأكل تبع الأسبوع كامل اللي أنا بداوم فيه. بتوفر جهد وطاقة ووقت كتير من التفكير. مثلا كمان إنكم تحضروا اللبسات اللي بدكم تلبسوه مع الدوام، بدل ما انتوا كل يوم قبل الدوام تقعدوا 10 دقايق أو حتى ربع ساعة ويمكن أكتر تختاروا اللبسة، أوريدي يكونوا مجهزين بداية الأسبوع 4 إلى 5 لبسات بدكم تلبسوهم خلال أسبوعكم الجاي. للناس اللي عندها وقت دراسة وشغل اعتمدوا روتين مسبق واضح، فممكن يكون أول ساعة من يومكم للمهام الصعبة، ودائما نص ساعة قبل النوم مراجعة بسيطة. هيك يا جماعة بتقللوا الحمل عن دماغكم، بتوفروا طاقاتكم للقرارات اللي عن جد مهمة. وهلا خلينا نيجي عن جزئي المفضل. تعرفوا انه واحدة من اقوى المهارات اللي ممكن تتعلموها انكم كيف تحكوا لا، كلمة من حرفين. بس جزء كبير من الناس بيعانوا من هاي الكلمة، هنيال اللي ما بيعاني. لا عن جد كلمة صغيرة بس بتوفر عليكم طاقة، توتر وساعات من الشغل اللي مش لازم يكون عليكم أصلا. بس المشكلة إنه إحنا أغلبنا بنخاف نحكيها، بنستحي، بنفكر حالنا قاسيين وبنضل على طول نحكي طيب ماشي ولا يهمك رح أعملها، أكيد بقدر أساعدك، وبننسى حالنا. مع انه على فكره في فرق بين انكم تكونوا محترمين وانكم تضحوا براحتكم على الفاضي. طيب خلينا كلنا مع بعض هيك تتعلم كيف نحكي لا بلطف ووضوح وبدون لف ودوران. بحكيك مثلا لو اجى عندك زميلك وطلب منك مهمه تساعده فيها بس انت اصلا مشغول وعندك مليون شغله تخلصها، تقدر بكل بساطه تحكي له انا هلا مشغول بتسليم شغل بس ممكن أساعدك بكرة على راحة، أو مثلا ما بقدر إني أساعدك هلأ بس بعرف حدا ممكن يساعدك، بتحب أحكي لك معه؟ يعني بكل بساطة أنتوا ما أذيتوا حالكم وما أثقلتوا على نفسكم، بنفس الوقت ما خربتوا علاقاتكم مع الناس. في كمان شغلة اسمها فن التفويض، خلوا غيركم يساعدكم، مش كل شيء لازم تعملوه بإيديكم. إحنا تعودنا نحكي لحالنا عادي بقدر أعملها لحالي، بس هالأسلوب صراحة بتعبنا وبيضيع منا وقت كتير، لأنه في ناس كتير جاهزين إنهم يساعدوكم بطرق مرنة. يعني في مواقع مثل أبورك مثلا بيساعدكم لو محتاجين مونتاج، كتابة، تنظيم ملفات، ممكن تلاقوا كتير ناس محترفين من خلال هذا الموقع. وفي جروبات مثلا على الفيسبوك والتليجرام لناس بتشتغل بأسعار بسيطة. وحتى لو ما معكم فلوس في حلول تانية لكم، تبادلوا المساعدة. ممكن صاحبك مثلا شاطر بالتصميم، خليه يعمل لك بوستر، خليه يعمل لك تصميم بأي شيء أنت محتاجه وأنت ساعده بشيء تاني أنت شاطر فيه. أحكي لكم بلاش كل هاي الأمور. أدوات الذكاء الاصطناعي صارت تسهل علينا كتير أشياء، توليد أفكار، تنقيح الكتابة، تساعدكم بكتابة إيميلات، حتى بفويس أوفر، بتصميم فيديوهات، بكتير أمور بتقدر هلأ أدوات الذكاء الاصطناعي إنها تساعدكم. وإن شاء الله في فيديوهات قادمة رح أدلكم على مواقع كتير قوية بالذكاء الاصطناعي. يا جماعة والله أنا لما أجيب لكم كورس وأكثر المعلومات اللي استفدت منها ما بكون بتفلسف عليكم. المعلومة اللي هلأ رح أحكي لكم إياها أنا شخصياً جداً فادتني بتنظيم أفكاري. في فترة مرقت علي كان عندي تشتت كتير كبير من كتر ما عندي مهام مختلفة ومتنوعة، من شغلي بالوظيفة للمحتوى للسوشيال ميديا لأموري الشخصية، وكنت أشتغل بإيدي على معظم هاي الأشياء، توليد أفكار، تصميم، كتابة، متابعة لألف شغلة تانية. وعطول كنت أحكي لحالي
أنا مش مبدعة، ما بعرف أبتكر، بس بحب الشغلات الجاهزة، لحد ما اكتشفت إنه الموضوع ما له علاقة نهائياً بالإبداع. الموضوع بكل بساطة له علاقة بالتنظيم. دماغي يا جماعة بحب الوضوح، بيرتاح وبيعطي أفضل نتائجه لما يركز على شغلة واحدة بس، مش مليون شغلة. وعشان أختصر عليكم الطريق، كورس أعطانا فكرة عبقرية ببساطتها، وهي إنه أقسم أيامي لنوعين: أيام للمهام الإدارية وسميناها أيام المدير، مثل الرد على الإيميلات، ترتيب ملفات، مكالمات، اجتماعات، مواعيد. وأيام للإبداع سماها أيام الصانع، مثل كتابة، تفكير، تخطيط، تصوير، تصميم، دراسة، أي شغل بده دماغ مركز ومرتاح. مثال شخصي، أنا بخصص يوم الجمعة لتصوير الفيديوهات، لأني بكون بهذا اليوم رايقة ومركزة، وبخلي يوم السبت للرد على التعليقات والرسائل والتنسيقات اللي ما بدها كتير تفكير. صدقوني من بعد تشتيت كبير ومهام متداخلة مع بعض متنوعة، كتير ارتحت وكتير تغيرت حياتي من بعد هاي الفكرة. صرت أحس إنه بالي مرتاح أكتر وقادرة إني أركز بالمهام بشكل أفضل وأقدم نتائج أحسن. جربوا بس تنظموا نوع المهام بدل ما تخلطوا كل إشي ببعض، رح تشوفوا فرق كبير بتركيزكم وطاقتكم وحتى إحساسكم بالإنجاز. طيب خلينا نراجع مع بعض بسرعة الأشياء اللي حكيناها. إذا الإنتاجية مش إنه نشتغل أكتر، بل نشتغل أذكى وأهدى. اكتشفنا قوانين بسيطة بس تأثيرها كبير على يومنا. علمنا نقول لا من غير تأنيب ضمير، وشوفنا كيف تقسيم وقتنا وتنظيمه بيريح دماغنا، بيخلينا ننجز أكتر. إذا حسيتوا إنكم استفدتوا ولو بفكرة واحدة بس، فشاركوا هالفيديو مع حدا بتحبوه أو حدا بتحسوه دايما مشتت وفيه مليون شغل براسه، يمكن يساعده مثل ما ساعدكم. واستنونا بالفيديو الجاي من قناة النور.